السلام عليكم الاخوان. بالنسبة للناس اللي فهمتي، الدراري اللي كيطلع لهم هذا المشكل هذا ديال ال data، ما يمكنش لك انك تفتح ال data، يعني كاين الحل. المهم كيطلع لك هذا ال message ملي كتبغي تدخل ال data، مثلا تعدل على شي ملف ولا شي حاجه، ما فهمتيني، ما كيخليوكش تدخل، بحال مثلا بحال هادشي اللي في الصوره. اولا كتمشي لل paramètres ديال التليفون، هذه ضروري، وكتمشي لبلاصه التطبيقات وكتدخل لبلاصه les applications، كتدخل gérer les applications، كتدخل ليها وكتقلب على fichiers. كنقلبوا على fichiers غيطلع لينا. المهم ملي كتقلبوا على fichiers ضروري كديروا désinstaller les mises à jour، يعني ايقاف التحديثات. المهم كما شفتوا ها هو طلع لنا l'application، غندخلوا ليها. المهم انا حيت déjà كانت هنا، كانت واحد اللعيبة هنا كطلع هنا désinstaller les mises à jour، فهمتيني؟ يعني هاد التطبيق هذا غتوقفوا ليه les mises à jour، التحديثات ديالو غتوقفوهم ليه. هاي كيف ما كتشوفوا دخلنا لبلاصه التطبيقات ودخلنا للتطبيق ديال fichiers. المهم اشنو غنديرو؟ غنديرو désinstaller les mises à jour ضروري. ها هي اللي عليها بالسهم كما كتشوفوا، ها هي هذه اللي فيها في السهم كما كتشوفوا معنا، هذه ضروري كتوقف لها التحديثات ديال التطبيق. المهم من بعد شنو كنديرو؟ تيليشارجيو التطبيق ديال ZArchiver اللي ضروري انه خصك ديرو باش تعدل على الملفات. كتدخل ليه، كتعطيه ضروري الصلاحيه، كدير OK، كتعطيه الصلاحيه. ها هي كنرجعو نقولو OK. هاد بالنسبة للناس اللي باغيين يزيدوا داك ال patch ديال الملف ديال الجرافيك، الملف ديال ال patch ديال الجرافيك. المهم كنمشيو لبلاصه اندرويد وكنمشيو لبلاصه data. ها كيف ما كتشوفوا ال message طلع لينا ياك. غادي نضغطوا على OK وغادي نمشيو ضروري غنمشيو نديرو utiliser ce dossier. هاي هي هادي utiliser ce dossier، هي هادي غنضغطوا عليها باش كنعطيو الحق، يعني نقدروا نعدلوا على الملفات ديال ال data ديال اي حاجه، فهمتي؟ غنديرو autoriser. ها هما كيف ما كتشوفوا ال data تحلات عندنا في ZArchiver. غادي نهبطوا لتحت، ها كيف ما كتشوفوا ها هي الملف ديال كونامي. المهم بالنسبة لهاد المرحلة ديال المرحلة الاولى ديال حل مشكلة يعني عدم الدخول الى ملفات ال data في ZArchiver. من المرحلة الثانية ديال تحميل ملف patch ديال الجرافيك، فيه غير تقريبا شي 2 ميغا، يعني ساهل، راه في ثانية غيتحمل معاك، كتيليشارجيه في ثانية وحده. المهم غتيليشارجيه، فهمتي، غتمشي لهاد السهم هذا، غنخلي لكم الرابط ديال الملف ديال ال patch ديال الجرافيك هو هذا، غنضغطوا على هادي صافي غادي يتحمل معانا. ها هو كيف ما كتشوفوا انا déjà يعني نتيليشارجيه، ما كاينلاش انني نعاود نتيليشارجيه. غندير تيليشارجينا الملف ديال ال patch ديال الجرافيك، غادي نمشيو لبلاصه ال download، غندخلوا ليها هي هادي، غنضغطوا عليها وغادي نلقاو سميتو الملف تحمل معنا هو هذا، وهذا غادي نضغطوا عليه بحال هكا وغادي نديرو extraire ici. ها هي غنضغطوا عليها. بلاتي حيت انا déjà استخرجتو، غنعاود نستخرجو ماشي مشكل. غنديرو remplacer، تقريبا فيه 2 ميغا كما قلت لكم. ها هي كما كتشوفوا هنايا كاينه واحد 2 ميغا، ها هي هنا 2 ميغا. المهم غادي نمشيو كما قلنا غندخلو ليه، ها هو هذا تم الاستخراج ديالو، غادي نضغطو عليه وغادي نهزو. ما عرفت، سمعت الناس كيقولوا ديال résolution ديال 75% اللي مزيانه، المهم انا ما عرفتش، المهم جربوا. المهم حنا غنديرو ديال 100، نجربو ديال 100، غندخلو ليه بحال هكا وغادي نديرو ليه هكا، نضغطو عليه هنايا في هاد الجنب، لا بلاتي غنضغطو هنا على الجنب وغادي نضغطو ضغطه مطولة وغنديرو copier وغادي نمشيو لهنا ياك، غنضغطو هنا، غنمشيو لبلاصه ديال mémoriser ديال de l'appareil وغنضغطو عليها، غنمشيو لبلاصه الاندرويد. Android، ثم الى data، ثم يعني ننزل قليلا. ها هو ال dossier ديال اللعبة ديال كونامي ديال eFootball، غنضغطوا عليه بحال هكا، وغادي ضروري خصنا ندخلوا لهاد ال file هادي وغادي نحطوه، غنديرو copier هنايا coller. ضروري خصنا نحطوه في ال file ديال اللعبه. غنديرو copier وغنديرو هاد اللعيبة هادي appliquer à tous les fichiers، وغنديرو remplacer، وبالتالي غادي نكونوا درنا واحد يعني درنا الملف ديال ال patch ديال الجرافيك في وسط اللعبه. دابا غادي ندخلوا للعبة وغتشوفوا على عينيكم شنو تزاد. شوفوا معنا الجرافيك ديال ال patch ديال، يعني كاين واحد السلاسل. غير دابا هذا هو الشرح ديالنا، يعني كانت المرحلة الاولى فيها حل المشكلة ديال عدم الدخول الى ملف ال data من وسط التطبيق ديال ZArchiver لاضافة ملفات او ما تشابه ذلك في اللعبة او ما تشابه ذلك. وفي المرحلة الثانية قمنا بتحميل يعني ال patch ديال الجرافيك وضفناه في ال data ديال اللعبة ديال eFootball. كان هذا هو الشرح، ما تنساوش كلمة شكر وشكرا. 3.